ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء قدير. ما شاء الله سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. الله ما شاء الله ما شاء الله. لآيات لأولي الألباب. الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. الله جميل جميل ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا
سبحانك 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 فقنا عذاب النار. جميل جميل ما شاء الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي سمعنا مناديا آمنوا بربكم فآمنا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا
تقبل الله منك القرآن. ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. أحسن أحسن ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
أحسنت يا شيخ يا شيخ يا شيخ يا شيخ. لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ يا شيخ يا شيخ. نعم الأداء نعم الأداء يا شيخ يا شيخ يا شيخ يا شيخ. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. الذين يذكرون الله. الذين يذكرون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حفظك الله من العين من العين من العين من العين من العين. الذين يذكرون الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا. جميل جميل يا شيخ يا شيخ. الذين يذكرون الله قياما وقعودا. ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. ما شاء الله. نعم الأداء شيخ محمود. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا خلقت هذا باطلا سبحان الله ما شاء الله. بارك الله بارك الله بارك الله بارك الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا
الله ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله اللهم زد فزد بارك الله حفظك الله من العين الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الله ما شاء الله ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ما شاء الله شاته والداد نور کو شاته ور کسان داد ور کو قاری صاحب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ما شاء الله اللهم زد فزد بارك الله شيخ ما شاء الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ما شاء الله داسې داد ورکو چې قاریانو ته پته ولګي چې لکه مروت خلکو قرآن سره محبت دا شاه خلک داد ورکو الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت باطلا سبحانك ما شاء الله ما شاء الله سبحانك فقنا عذاب النار الله سبحان الله ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ما شاء الله ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار
تکبیر قرآن مصر قرآن مصر شیخ محمد محمود نجار قرآن پاکستان ربنا إننا سمعنا الله ما شاء الله ما شاء الله زد فزيد زد فزيد زد فزيد زد فزيد ربنا إننا سمعنا مناديا بربكم فآمنا نعرہ تکبیر قرآن مصر عظمت قرآن نعرہ تکبیر ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته الله الله أحسنت يا شيخ يا شيخ يا شيخ ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته माशाअल्लाह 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 दशात मुलगरी पे शिगरी पे उलाड़े बांधे कला उस्ताद साहब وما للظالمين من الأنصار وما للظالمين من ربنا